الضابط بتاع المرور طلع الرادار بتاع السرعة، لكن تاكسي عدى من قدامه بسرعة جنونية لدرجة إن الجهاز اتكسر. التاكسي دخل على الطريق السريع، وقبل ما الضباط يلحقوا يتصرفوا كانت العربية وصلت لمئات الأمتار بعيد وماشية بسرعة 360 ميل في الساعة. الشرطة اتلخبطت ومش فاهمة حاجة، فاتصلوا على البوابة اللي بعدها علشان يحذروهم، لكن قبل ما الضباط هناك حتى يستوعبوا كانت الموتوسيكلات اللي جنبهم اتطيرت من قوة الاندفاع، واتضح إن في ست حامل جوه العربية وبدأت تولد، والسواق كان بيحاول يوصلها المستشفى بسرعة، بس بدل ما ياخد الطريق العادي دخل على حلبة سباق، وكان في سباق شغال، والسواقين التانيين ما كانوش ناويين يسيبوه يعدي، بالعكس كانوا بيقفلوا عليه ويمنعوه يتخطاهم. بسهم ما حسبوش حساب مهارة السواق ده. عند أول ملف لمح فرصة وعمل دريفت جامد جدا وعدى كل المتسابقين وكمان كسب السباق. بعد كده وصلوا عند باب المستشفى، والدكتور أول ما شاف الحالة قرر يولد الست وهي جوه العربية على طول علشان الموقف كان طارئ. بس السواق ما كانش فرحان خالص علشان كان المفروض يقابل أهل حبيبته النهاردة، ولسه بيفكر هيعمل إيه. لقى تليفونه بيرن وكانت حبيبته على الخط وسمعت اللي حصل.